السلام عليكم، كي داير اخوتي؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ جبنا لكم اليوم واحد الشقة سفلية بالجراج، سفلية بالجراج، المساحة ديالها 93 متر، الثمن ديالها 56 مليون، فيها الدعم ديال 7 مليون. ندخلوا على بركة الله نوريكم الشقة. هذه هي الدخلة ديال الدار، الباب ديال تركيا طبعا في البداية. هذا هو الصالون، اللهم بارك، الصالون كبير بزاف ما شاء الله، الصالون مساحته كبيرة، جا مع الدخلة ديال الدار. هذا هو الصالون، صباغة ديال الخيال كاينة في الحيط، هذيك صباغة ديال ستيكو. نكمل لكم باقي الشقة. كندخل هنا نيشان كتلقى الحمام، هذا الحمام القابل مع الصالون، الحمام الأول، هذا الحمام الأول. بالدوش ديالو، هنا كاين الكوزينة، هذه الكوزينة البلاكرات ديال الطليان، شي حاجة زوينة تبارك الله، finition زوين، بلاصة ديال الماكينة ديال الصابون، فران، لاهوت، كلشي، البلاكارات. هذه هنايا بلاصة ديال الثلاجة، صباغة ديال ستيكو، كوزينة. ندخل هنا نلقى واحد البيت تاني، هذا بيت نعاس كبير كبير تبارك الله، هذا بيت نعاس بالماريو في الحيط بالحمام ديالو. هذا الحمام فيه دوش، دوش بوحدو على قبل بيت نعاس. هنا كاين la cour مع الكوزينة، بلاصة ديال الشوفو. بالنسبة لهذه الشقة المساحة ديالها 93 متر، الثمن ديالها هو 56 مليون، فيها شوية المفاهمة. بالنسبة للدعم اللي فيها الدعم ديال 7 مليون. شقة finition ديالها اللهم بارك زوين. اللي عجبها الشقة وبغى يتواصل معنا، غنخلي لكم النمرة ديالي، فيها واتساب، فيها مكالمات، فيها كل شيء باش تتواصلوا معنا ان شاء الله، فهمتيني؟ والله يسخر للجميع ان شاء الله. ونوريكم هذا البيت اللي كاين مع الصالون هنا، هذا البيت الثاني، هذا البيت الثاني اللي كاين في الشقة. ها هو البيوت اللهم بارك، البيوت فيها كبار بزاف، البيوت في هذه الشقة كبار بزاف ما شاء الله. هذا البيت الثاني، بيوت كبار ما شاء الله، شقة زوينة، شقة زوينة. هذه الشقة معلومات عنها مرة أخرى. هذه الشقة فيها 93 متر، الثمن ديالها هو 56 مليون، فيها الدعم ديال 7، فيها جوج بيوت وصالون كوزينة ومرح وجوج حمامات وكراج. الثمن ديالها 56 مليون قابل للتفاهم. المساحة ديالها هي 93 متر. اللي عجبته الشقة وبغى يتواصل معنا نخلي لكم النمرة ديالي في واتساب، تواصلوا معنا فيه. مرحبا بكم، وان شاء الله باذن الله الدار هذه غير تعجبكم. الدار هذه مرة اخرى واحد المعلومة مهمة، الدار هذه فيها غير 3 الناس، الدار كاملة فيها 3 الناس. فيها شقة سفلية بالجراج، فيها première وفيها deuxième. فيها شقة سفلية بالجراج، فيها première وفيها deuxième. ال première وال deuxième تباعوا، باقي غير الشقة السفلية هي اللي باقي، شقة سفلية بالجراج. اللهم بارك، شقة زوينة. وفيها la cour، فيها la cour حتى هو هذه الشقة. المهم بلا ما نطول عليكم، شكرا بزاف. اللي احتاج شي حاجة يتواصل معنا. السلام عليكم.